السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبائي في فيديو جديد من فيديوهاتي. في البداية بحب أشكر كل اللي سأل عليا وأنا تعبانة. ربنا إن شاء الله يعافيكم من أي سوء بإذن الله، وشكرا لكم. كل الحب والتحية لكم. النهاردة بإذن الله قصتنا قالها لي زميل لغة عربية معايا في المدرسة. إنسان قدير وفي نفس الوقت مدرس ممتاز، وعنده أرض زراعية بيروح يرعاها بنفسه. عنده كام فدان كده فبيروح يرعاها. فحكالنا ان هو كان في الأرض الزراعية دي عامل خص كده أو أوضة صغيرة. لما بيروح يروي الأرض فيها، اما بيروح يروي الارض الصبح بدري في الايام الحر لازم يروح قبل الفجر، بحيث ان المية ما تتبخرش، يعني قبل الفجر عشان الارض تشرب منها وتشبع من قبل ما الشمس تطلع وتبخر المية. فكان بيروح قبل الفجر الساعة 2 يروح يفتح المية ويقعد يرتاح في الأوضة بتاعته. حكالنا بقى ان هو كذا مرة في الايام اللي هي غير مقمرة، يعني اللي بيكون القمر فيها خافت كده. حكالنا ان هو لما كان بيروح بدري قبل الفجر كان بيسمع اصوات جوه الاوضة، يعني يكون حد معاه في الاوضة، يعني زي ما يكون في روح تانية معاه بتشاركه في نفس في حاجة كده. فكان بيعديها، يعني يكون كل اللي بياخده طبعا الأوضة دي مفيش فيها كهرباء ومحطوطة في وسط الأرض، فكان بياخد معاه الكلوب بتاع زمان ده اللي هو شغال تقريبا بالكروسين. فكان بياخده فما يحس كده يعلي الكلوب بتاعه شوية وينام. ف يعني كذا حاجة. الخص اللي نايم عليه او المرتبة اللي نايم عليها محشية قش، يجي ينام يحس ان المرتبة نزلت لتحت كأن حد نام جنبه. فطبعا بقى يعديها، وفي مقابل ان هو الارض بتاعته لازم يرعاها. ففي يوم راح بقى، وكان في اليوم ده القمر مفيش والدنيا ضلمة، فأخد الكلوب بتاعه وراح نزل وسط الأرض وشغل مكنة الري وراح على الأوضة اللي هي موجودة في وسط الأرض الزراعية دي. فبعد نص ساعة من وجوده يعني هيبتدي بقى ينام ساعتين 3 على أساس إن هو خلاص بقى يعني هيشغل مكنة الري ساعتين 3 النهار يطلع ويقوم مروح. فسمع صوت زفة ومزمار وطبل وحاجات، يعني فرح فرح فرح. فقال يعني مين اللي هيعمل فرح دلوقتي وهو اصلا في وسط ارض زراعية؟ اقرب بيت له على بعد كيلو ولا 2 كيلو، فازاي صوت المزمار قريب؟ له زراغيط واحتفال جامد يعني. فخرج على الكلوب بتاعه وبص يمين وشمال ملقاش حاجة، فقام دخل الأوضة وقفل عليه ووطى الكلوب عشان ينام. يسمع زراغيط يعني وطبل والفرقة شغالة ما شاء الله، والله ينور، والفرح شغال وكل حاجة تمام. فيفتح الكلوب يعليه ويخرج برا الأوضة ما يلاقيش حاجة. فبصراحة خاف، قال بصراحة أنا خفت، وبعدين يعني قررت أمشي، وبعدين خلاص يعني الفجر لسه ساعة ولا حاجة، هحاول أقعد. فدخل وقفل الأوضة عليه وتربسها، بس لقى اللي بيخبط على باب الأوضة وقعد يقول له الليلة ليلتك يا عريس، الليلة ليلتك يا عريس، يلا يا عريس. فالأستاذ عمر الله يصلح حاله هو متجوز ومعاه 3 بنات ربنا يبارك له فيهم. قال عريس مين ومين العريس ده؟ فطبعا يعني جاله حالة من الذهول، وخد يعني بيقول خدت ديلي بسناني وطلعت تجري
يعني لدرجة ان الكلوب وقع منه على الارض من خوفه، وبرضه فضل الصوت يطارده يقول له الليلة ليلتك يا عريس. فلما راح سأل حد يعني على اللي حصل، قال له ان في حد من الجن، واحدة من الجن يعني حبيته، وهم قرروا ان هو يجوزوه واحدة من الجن. ف قال هو انا قادر على بتاعة الانس لما اتجوز واحدة من الجن؟ فكل اللي عملوا ان هم بالنهار راحوا هدوا الأوضة دي، وما عادش بيروح تاني ابدا الارض الا بعد طلوع الفجر، ويأذن الفجر ويصلي وبعدين يروح في وسط النهار. فقال انا مش قادر على من بني البشر، يعني هتجوز جنية يعني. فسبحان الله يعني، وكانوا عاملين له الفرح ومش مكلفينه حاجة، يعني الراجل ما شاء الله. والجن ما قالولوش هات شبكة ولا مهر ولا مؤخر ولا مأذون، لا، دول عاملين له كل اللي هي طالباه، الأوضة اللي هو قاعد فيها وكانت بتيجي جنبه، يعني قالوا له ان هي اللي كانت بتيجي تنام جنبه. فهي يعني لو كنت قعدت شوية عملوا لك الزفة وعملوا لك الفرح. فطبعا السرع، ومن يومها قال انا ما عدتش رحت الارض لوحدي وما عدتش، وهدينا الاوضه دي لان هي خلاص عش الزوجيه بتاعه هو والجنيه. فبقى جمع كل الخيوط اللي فاتت واللي كان بيحصل له مع الزفة، فعرف ان هي كانت مغرمة بيه يعني، وخلاص يعني كانت نوت على الزواج منه وخلاص ان هي والحمد لله يعني جنية طيبة، لا طلبت مهر ولا شبكة ولا مؤخر ولا تعبته في بيت ولا ايجار بيت ولا حاجة. فياريت كل الرجالة تتوجه كده للجنيات ويبعدوا عننا يعني. ف يعني ادي القصة. كنت عايزة اخد رأيكم في حاجة يعني. انا يعني لسه عندي كام قصة حقيقية كده. بعد كده ممكن يعني انا كاتبة شوية قصص رعب كده من تأليف، فانتوا لو حابين اقولها لكم وانزلها على كذا حلقة، يا ريت المتابعين بتوعي حبايبي يقولولي ان هم ممكن يتابعوني في الحلقات اللي هي غير واقعية. يعني انا كل الحكايات اللي انا حكيتها لكم دي واقعية من واقع الناس حكوها لي. فانا يعني ممكن يعني بعد كده ان انا يعني أألف قصص. فياريت لو انتم متقبلين الوضع ده تبعتوا تقولولي. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.